يلا يا اخوان يلا. يلا اليوم 10 شهداء. روح روح يلا يلا. وبعدين شو الحل هون؟ شو بده يصير؟ مجموعات فاتت ولا لسه؟ وين بالضبط؟ مالك يا مالك؟ يا زلمه انت يلا تقول يا زلمة حط حاجة تحت هاي هون يا زلمة. استنى استنى حط.